السلام عليكم ورحمة الله. أنا محمد المزروعي، محدثكم في سلسلة حياة الدكتوراه، واللي هي عبارة عن جلسات حوارية ودية تهدف إلى مناقشة بعض التحديات اللي يواجهها باحثي الدكتوراه، ونقل تجارب وقصص الطلبة للجميع. موضوع الحلقة بيكون حول بعض التحديات اللي ممكن تواجه باحث الدكتوراه اللي عنده عيال ومسؤولية كأب. ضيف الحلقة الأخ عامر الشحي. عامر باحث دكتوراه إماراتي، حاليا يكمل دكتوراه في هندسة الطب الحيوي في جامعة الخليفة بالإمارات، وفي نفس الوقت فهو يداوم كمساعد خبير في إدارة الأدلة الجنائية بشرطة أبو ظبي. عامر بعد عنده ماجستير في علوم الأدلة الجنائية مع التركيز على الأحياء من جامعة بن ستيت بأمريكا، وعنده بكالوريوس في الجينات الدقيقة من جامعة أوهايو ستيت بأمريكا. مرحب بك أخوي عامر في سلسلة حياة دكتوراه. ممكن تخبرنا شوي عن بحثك للدكتوراه؟ مرحبا أخوي محمد، يعطيك العافية على المبادرة الجميلة، ومستانس أنك اخترتني بأني أشارك بتجربتي كواحد من طلبة الدكتوراه عشان أقدر أفيد إخواني وأخواتي اللي ناويين يكملون دراستهم أو اللي حاليا يدرسون. أولا أعرفكم على نفسي، أنا طالب دكتوراه في كلية الهندسة، تخصص الطب الحيوي في جامعة خليفة بالنظام الجزئي أو البارت تايم، وأشتغل في نفس الوقت. بحثي يركز على تطبيقات التكنولوجية على الوجه البشري للتعرف عليه باستخدام الجينات. هالبحث بإذن الله بيساعد في تطوير الأساليب الجنائية والتجميلية المتأثرة بالجينات البشرية، وبيخلينا نتعرف أكثر على الصفات الظاهرية للملامح الخاصة بالبشر من نفس المكان الجغرافي. وركزت أنا على مواطنين دولة الإمارات. الشيء المثال اللي أبغى أوصل له هو أني أقدر أساهم في الحصول على صورة تقريبية ثلاثية الأبعاد للشخص بس من خلال عينته الحيوية. كم ولد عندك حاليا أخوي عامر؟ وهل حاليا هم يدرسون؟ عندي والله الحمد ولدين، عبد الله عمره 4 سنين وحمدان عمره تقريبا 1.5 سنة. كانوا اثنيناتهم يسيرون نفس الحضانة من كانت أعمارهم 4 شهور. عبد الله إن شاء الله بينتقل للروضة السنة الجاية، وحمدان بيتم في نفس الحضانة. شو بعض التحديات اللي واجهتك كأب فوق إنك تدرس دكتوراه؟ قبل لا أتكلم عن التحديات اللي واجهتني كأب، بتكلم عن تحديات الدراسة والعمل. من ضمن تحديات الدراسة إني لازم أشتغل في المختبر لساعات طويلة، ومن ضمن تحديات الدوام إني مرتبط فيه خلال 24 ساعة، وفي أي وقت ممكن يستدعوني، فهالشي يأثر على جدولي وإمكانية إني أقدر أرتبه بعد ما يخلص الدوام اليومي الطبيعي. وبما أني أنا وعبد الله اثنيناتنا نكمل دراساتنا العليا كلن على حدة وفي تخصصات مختلفة، هالشي بحد ذاته تحدي. كل واحد منا مشغول بين الدراسة والدوام، بالإضافة إلى الواجبات المنزلية والعائلية. وبعد من ضمن التحديات إن عندنا بعض المبادئ اللي اثنيناتنا نشوف إنها مهمة، وهي ممكن تختلف من عائلة والثانية كلن على نظرة لها، بس نحن ما عندنا مربية، ونشوف إن ما حد يقدر ياخذ دور الوالدين في تربية العيال. في نفس الوقت بعد من ضمن مبادئنا إن ما نستعمل الشاشات واللي هي التلفزيون أو الآيباد كوسيلة بأن نلهي اليهال فيها، لأن نشوف أن تأثيرها السلبي على نفسيتهم وصحتهم وحياتهم الاجتماعية أكبر وايد من نفعها عليهم. وهالشي مأكدينه في دراسات مختلفة، وكل يوم نشوف الآثار من خلال التجارب الشخصية للناس اللي حوالينا واللي شاركونا فيها. بعد من ضمن التحديات، مع أن نودي اليهال الحضانة إنها تسكر في بعض المناسبات وما تستقبلهم لو كانوا مرضى لا سمح الله، وبعد ماشي وسائل مواصلات من وإلى الحضانة. وآخر تحدي ممكن نشوفه إن اليهال ما يخلوني أشتغل على شيء إذا كنت وياهم في نفس الغرفة، لأنهم يشوفوني في وقت بسيط أصلا ويعتبرون اللابتوب أو أي شيء أقراه شيء يبون يشاركوني فيه. هل في نصايح حاب توجهها لباحثي الدكتوراه للتحديات اللي ذكرتها؟ كان من ضمن التحديات إني وأهلي نداوم وندرس، وهالشي بعيد عن عوائلنا اللي هم في راس الخيمة ونحن في أبو ظبي، فكان صعب إن نعتمد عليهم في تربية العيال خلال أيام الأسبوع، لين ما اضطرينا أن نقنع عمتي واللي هي أم الحرمة بأنها تتم ويانا خلال أيام الأسبوع عشان نشوف اليهال
وتعوضهم في حال اثنيناتنا كنا مشغولين عنهم. وجود الأهل مهم جدا، والاعتماد على العائلة الكبيرة في هالموقف ممكن يخفف الأضرار اللي ممكن يتسببون فيها المربيات على الأطفال. رتبنا أوقاتنا أنا والحرمة في جدول عشان يستمر وجود واحد منا ويا اليهال في معظم الوقت، ودائما كنا نحاول أن نخلي عبد الله يعتمد على نفسه عشان يخلص الأمور الأساسية من أكل وتبديل وسيارة للحمام تكرمون وسبوح ولعب، وبين فترة والثانية نحاول نخليه يساعدنا مع أخوه حمدان في هالأشياء بعد. وكل عمر له أسلوبه وطريقته في التعامل. بالنسبة لتحدي استعمال الشاشات، حاولنا نقلل عدد الساعات لأقل وقت ممكن، واشتركنا في قنوات يوتيوب خاصة للأطفال فيها التصوير يكون بشكل بطيء بحيث الطفل ما يتأثر فيها بشكل كبير، وعوضناهم بمجموعات من الألعاب نغيرها بشكل دوري، مثلا كل يومين محطينهم بوكس معين في ألعاب معينة ونغيرها طول أيام الأسبوع عشان ما يملون. ويبنى لهم بعد ألعاب يقدرون يلعبونها برا البيت نفس السياكل للسيارات والمسبح. كان في تحدي عندنا لاختيار الحضانة، لكن بعد المشورة وبعد ما سألنا معارفنا اخترنا حضانة تغطي معظم أيام السنة وتكون قريبة من دوامي وجامعتي وتسكر بوقت كافي بعد ما يخلص الدوام. واهتميت إنها تكون حضانة تدرس اللغة العربية والإنجليزية وتركز على تعليم الأطفال بالتجربة وباستخدام الألعاب. طبعا من ضمن الأشياء المهمة اللي حرصت عليها إن الحضانة يكون فيها ممرضة عشان لا سمح الله إذا كان في أي حادث عرضي بسيط تقدر تتعامل معاه بالطريقة المناسبة بدون لا اضطر إني أوديهم العيادة. وما أن الحضانة تسكر في بعض المناسبات اهتميت إني أخلي إجازاتي في هالأوقات وأفضي وقتي من دراسة ودوام بشكل كامل عشان أقدر أتفرغ لليهال وأعوضهم بشكل جزئي عن انشغالي عنهم. وعشان أقدر أركز في شغلي يوم أكون في البيت حاولت إني أخصص غرفة كاملة كمكتب، وهالمكتب في المستقبل محطي في بالي إنه بيتحول لغرفة لليهال. وبعد محاولات متكررة مع الأهل قدرنا نغير موعد رقاد اليهال عسبة يرقدون من وقت، وأقدر أستغل هذا الوقت في أني أشتغل قبل لا ينشون الصبح أو أثناء رقادهم في الليل. ترتيب وقت الرقاد ممكن يفيد وايد، لكن صعوبته بأن كل طفل ممكن ما يتأقلم بالسرعة اللي نتوقعها، فلازم نصبر شوي ونجرب نعود الطفل على الجدول اللي يتناسب مع وقتنا. شو رسالتك للآباء اللي يدرسون أو اللي يبغون يدرسون دكتوراه؟ طبعا لازم أأكد أني مو بخبير تربوي أو عالم اجتماعي، وهالنصايح يتني من التجارب، واحتمال نصايحي ما تنفع كل عائلة أو تمشي مع كل طفل، بس ضروري الوالدين يعرفون عيالهم ويفهمونهم عدل. والشيء اللي أتوقع أن الجميع بيتفق فيه وياي أن تعليم اليهال وأنهم يكتسبون الخبرات الأولية في حياتهم مع والدين أهم بوايد من دراسة الأب والأم، لأنهم مو بس بتتحدد معرفتهم بشكل عشوائي، لكنها بتحدد شخصيتهم ومستقبلهم بشكل كامل. أهم شيء كان وبيكون في التعامل مع الدكتوراه هو تنظيم الوقت، ووضع العائلة في هالجدول لازم يكون من الأولويات عشان ما يكون هدفنا دراسي بحت. من ضمن الأشياء اللي أبغى أركز عليها بعد إن العائلة الكبيرة وجودها في حياة العائلة الصغيرة ضروري وممكن يساعد وايد عشان تجتاز العائلة الصغيرة الصعوبات. ومهما كان في تحديات أفكر دايما إن في الإمارات لا مستحيل. آخر شيء دعواتكم بأن نتخرج بإذن الله قريب وموفقين جميع. نشكركم على حسن الاستماع وانتظرونا في الحلقة الجاية بإذن الله.